لا أعتقد أن أحد يعرف منشأ كورونا يعني، ولكن لم يكن من المناسب أبدا أن تتهم الولايات المتحدة الصين بهذا الأمر، لأن الصين هي الدولة التي أولا كافحت هذا الوباء، وهي أول دولة في العالم تكافح هذا الوباء بكفاءة عالية، وهي الدولة التي قدمت المساعدات لأكثر من 200 بلد من أجل مكافحة هذا الوباء. الاتهامات التي نسمعها من الولايات المتحدة فهي نابعة من أنهم يريدون أن يوجهوا أي شيء ضد الصين، ولأن الصين أصبحت متقدمة علميا واقتصاديا وسياسيا، والعالم كله يعرف ذلك. يعني لا يستطيعون اليوم أن يضللوا أحدا. العالم يعرف ما هو منشأ هذه الاتهامات، ولم يعني لم تنل أي اهتمام من العالم كله. يجب تغيير هذا الموقف ليشعر العالم أننا نعيش في أسرة واحدة على كوكب واحد، وكلنا لنا مصلحة في أن نواجه وأن نكافح الأمراض والأوبئة والأخطار، وأن نعيش سويا متحابين.